تكسو الروض كل حبور، كروائع الأزهار تكسو الروض كل حبور، وتفوح عطر سرور يا درنا المنثور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شعار ودثار ولواء أهل التقوى، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله بأفضل ما جزى به نبيا عن أمته، صلى الله وملائكته والصالحون من خلقه عليه كما وحد الله وعرف به ودعا إليه، اللهم وعلى آله وأصحابه وعلى سائر من اقتفى أثره واتبع هديه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته في هذا اللقاء المتجدد من برنامجكم الدر المنثور. وقد جرى نسق البرنامج من قبل على أن هذا البرنامج يحوي دررا 4، درة قرآنية وأخرى حديثية، نفصل بينهما نفصل بعد ذلك بالإجابة على أسئلتكم، ثم نفي إلى درة تاريخية وأخرى أدبية، ونقول مستعينين بالله جل وعلا في الدرة القرآنية ما يلي. في هذا اللقاء المبارك سنحرص في هذه الليلة على أن نجمع فهم آيتين كريمتين من آيات ربنا جل وعلا. قال ربنا تباركت أسماؤه وجل ثناؤه في سورة الكهف: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وقال جل وعلا في سورة الشعراء في خبر نبيه وخليله إبراهيم عليه السلام: قال ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. في لقائنا هذا سنجمع الفهم بين الآيتين محاولة للاستنباط للاستقراء، لأن يفقه الإنسان عن الله تبارك اسمه وجل ثناؤه كلامه. فنقول: الله جل وعلا سمى المال وسمى البنين زينة من زينة الحياة الدنيا، فما زينه الله جل وعلا لا يقبل أن يشينه أحد، فهذا أمر فطر الله النفوس عليه. لكن ينبغي أن يعلم أن سلامة الإنسان في دنياه بماله وبنيه، سلامة الإنسان أو بتعبير أوضح غنى الإنسان دنيويا بماله وبنيه، وغنى الإنسان دينيا بسلامة قلبه. أول ما يستنبط أن يقال إن سلامة المرء في دنياه بماله وبنيه، وسلامته في دينه أو غناه في دينه بسلامة قلبه، غناه في دينه بسلامة قلبه. جرت سنن الله في خلقه في أحوال العباد على أن الإنسان إذا أراد أن ينجو من معضلة وأن يفك نفسه من أسر لا يكون ذلك غالبا إلا بأحد أمرين: إما بفدية وإما بنصرة، إما بفدية وإما بنصرة. فالفدية تكون بالمال، والنصرة تكون بالأعوان، وفي مقدم الأعوان البنون، وفي مقدم الأعوان البنون. فالله جل وعلا يقول: يوم لا ينفع مال ولا بنون. لما جرت العادة أن النصرة تكون نافعة بالأعوان أو أنها تكون بالمال فدية، ذكرهما الله جل وعلا، وكل فدية أو نصرة بعد ذلك إنما هي منطوية إما في المال وإما في البنين، إما في المال أو بالمال وإما بالبنين. فالله جل وعلا يخبر عباده على أن الموافاة في الآخرة ليست كالموافاة في الدنيا، والمقاضاة في الآخرة ليست كالمقاضاة في الدنيا. فالإنسان إذا غلب أسر اضطهد في الدنيا يفتدي نفسه بالمال، كما قبل النبي صلى الله عليه وسلم الفدية في أسارى بدر فنجوا وعادوا إلى أوطانهم. أو تكون بالأعوان والنصرة، كأن تأتي كتيبة ما إلى موقع الأسر فتنصر ذلك المأسور فتكون سببا في إطلاق أسره. ولن يخرج الأمر عن أحد حالين هذان هما، إلا أن هذين الحالين منتفيان في الآخرة. قال الله جل وعلا على لسان الخليل إبراهيم عليه السلام: ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. من حيث قواعد النحو فإن قوله جل ذكره إلا من أتى الله بقلب سليم
سلامة القلب ليست من جنس المال والبنين، ليست من جنس المال والبنين. ولهذا قال جمهور أهل النحو إن الاستثناء هنا استثناء منقطع، فيصبح المعنى يوم لا ينفع مال ولا بنون لكن ينتفع من أتى الله بقلب سليم. والله جل وعلا، وهذا استطراد، بين في سورة أخرى أن الخليل القائل لهذا القول أتى الله بقلب سليم. قال الله جل وعلا عن نبيه إبراهيم في الصافات لما ذكر نوحا قبله، قال وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. وإن من شيعته أي من شيعة نوح لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. يبقى إشكال، أين الإشكال؟ الإشكال في الرجل الذي ينفق ماله، في الرجل الذي يتصدق، في الرجل الذي يصنع بماله المعروف، في الرجل الذي يربي بنيه على تقوى الله وعبادة الله وعلى طاعته جل وعلا والانصراف إليه والإقبال على الخالق. كيف يجمع بين هذا وبين قول الله جل وعلا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا؟ يقال في مثل هذا إن الرجل إذا أنفق ماله في طاعة الله جل وعلا أو كان داعيا لبنيه حتى أنشأهم على طاعة ربهم تبارك وتعالى، فإن المال والبنين انتقلا هنا من كونهما من زينة الحياة الدنيا إلى كونهما من الباقيات الصالحات، انتقلا بهذا الصنيع من كونهما من زينة الحياة الدنيا إلى كونهما من الباقيات الصالحات. هذا أكمل ما قيل في هذا الباب، وهو حق لا مرية فيه ولا شبهة. على هذا فإن الإنفاق في سبيل الله يخرج المال من كونه مالا ستحاسب عنه وتسأل إلى كونه مستبقا لك صالحا ينفعك عند الله. قال الله عنه خير ثوابا وخير أملا، أي أنه سبب في نجاة صاحبه، وفي الآثار أن المؤمن تحت ظل صدقته يوم القيامة. هذا الذي أردنا بيانه على وجه الإجمال في الجمع بين قوله تبارك اسمه وجل ثناؤه ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وقوله جل شأنه في قبل ذلك في الكهف المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. هذه أيها المباركون على وجه الإجمال الوقفة القرآنية. نفي الآن برحمة الله وحمده إلى الوقفة الحديثية، فنقول روى البخاري أي الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه في حديث طويل نقتبس منه ما نريد أن نعلق عليه في هذا المقام المبارك. قال نبينا عليه السلام أحل الله لنا الغنائم، أحل الله لنا الغنائم، رأى ضعفنا وعجزنا فأحلها لنا، رأى ضعفنا وعجزنا فأحلها لنا. أول ما يستنبط من الحديث الكرامة. الكرامة لمن؟ الكرامة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، والكرامة لهذه الأمة. أما الكرامة لرسول الله صلى الله عليه وسلم فلم نقتبسها فقط من هذا الحديث، لكن جمعنا هذا الحديث مع قوله عليه الصلاة والسلام كما في حديث جابر أعطيت 5 لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي، وذكر منها وأحلت لي الغنائم ولم تكن قد حلت لأحد قبلي. فجمعنا هذا إلى هذا فعرفنا أن في الحديث كرامة واصطفاء لنبينا صلى الله عليه وسلم. أما الكرامة لهذه الأمة فجاءت في آخر الحديث، فقوله عليه الصلاة والسلام عن ربه جل وعلا رأى ضعفنا وعجزنا فأحلها لنا، يبين أي منزلة لهذه الأمة المحمدية عند ربها جل وعلا. وهذا له نظائر ينبغي للعاقل أن يستبصرها وأن يدركها. فإن نبينا عليه الصلاة والسلام لما ذكر الفيل لما حبست ناقته ثم كان ما كان من فتح مكة بعد ذلك في العام 8 قال عليه الصلاة والسلام إن الله جل وعلا حبس الفيل عن مكة وسلط عليها رسوله والمؤمنين، وسلط عليها أي على مكة رسولها ورسوله، سلط على مكة رسوله والمؤمنين. وهذا نظيره قول عليه الصلاة والسلام إنها لم تحل لأحد قبلي، فإن يعني تكلم متكلم وتحدث متحدث فقولوا إنما أحلها الله لنبيه ساعة من نهار، والمقصود يوم الفتح. هذا كله يبين المدخل الأول لفقه الحديث، وهو كرامة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمته على ربنا جل وعلا. الباقي
يفهم من التالي: الغنائم جمع غنيمة، وهو ما في اللغة ما يناله الإنسان بسعيه، ومنها البيت المشهور: طوفت في الآفاق حتى رضيت من الغنيمة بالإياب. فإن الإنسان لا يتنقل في الأمصار ولا يجوب الديار إلا بحثا عن شيء يغنمه. أما في الشرع فهو ما يناله المسلمون من أعدائهم عن طريق الحرب والقتال، ما يغنمه المسلمون من أعدائهم من طريق الحرب والقتال، ويشمل الأمور الثلاثة: الأموال المنقولة والأرض والأسرى. يشمل الأمور الثلاثة: الأموال المنقولة والأرض والأسرى، كل هذه الثلاث تعد غنائم. وقد تولى الله جل وعلا تفصيل صرفها كما دلت عليه آية سورة الأنفال: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه، إلى آخر الآية. وقد كان من هديه صلى الله عليه وسلم أنه إذا فرغ من المعركة أمر بلالا أن يؤذن، فيؤذن بلال في الجيش، فيأتي كل أحد بما غنم، فتجمع بين يدي صلوات الله وسلامه عليه، ثم يصرفها كما أمره الله تبارك وتعالى، يوزعها كما أمره الله تبارك وتعالى. هذه الغنائم لا تنقص أجر المجاهدين، وإنما هي من فيء وفيض ربنا تبارك وتعالى على هذه الأمة. وقد بينه قول النبي صلى الله عليه وسلم عن هذه الأمة المباركة: رأى ضعفنا وعجزنا فأحلها لنا. ولعل الإنسان من هذا يقتبس أنه إذا رأى أحدا فيه ضعف فيه عجز فخفف عليه، فهذا مما دل عليه الكتاب ودلت عليه السنة، دل عليه الكتاب ودلت عليه السنة. هذا حول حديث النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري في صحيحه: أحل الله لنا الغنائم رأى ضعفنا وعجزنا فأحلها لنا. فيكون بحديثنا عن هذه الدرة الحديثية قد فرغنا من الحديث عن الدرة القرآنية والحديثية، ونفيء إلى أسئلتكم، وإن كان لم يصل شيء بعد نبدأ بالأسئلة التي أخذها الإخوان من موقعنا الراسخون في العلم. الأخت رمزت لنفسها فلسطينية من الأردن، تقول: أسعى لتكون حياتي كلها خالصة لوجه الله، فأنا لا أريد الدنيا، أرشدني إلى الطريق. علميتها المباركة أن الإخلاص منزلة عظيمة جدا، وهي أعظم ما يمكن أن يتحلى به المؤمن. لكن أن تقولي مثلا أيتها المباركة لا أريد شيئا من الدنيا، هذا لا يتفق مع هدي الأنبياء. قد لا تريدينها غنيمة، لكن لا بد من الإنسان أن يأخذ من الدنيا بالقدر الذي يبلغه إلى ربه. وفي القرآن: ولا تنس نصيبك من الدنيا. ونبينا صلى الله عليه وسلم أخذ من الدنيا ما بلغه بطاعة ربه تبارك وتعالى، أن كان عليه الصلاة والسلام عبدا شكورا. الذي أستطيع أن أنبهك إليه ما يلي من حيث الإجمال: في دعائك اسأل الله أن يرزقك الإخلاص والثبات على دينه، وأن يوفقك للهدى والسداد، وأن يشرح صدرك ويزيدك علما. ولأمر ما قيل: العلم نور، لأن الإنسان إذا كان على فقه في الدين عرف الطريق الذي يعبد به ربه تبارك وتعالى. وقد يحسن لزيد لا يحسن لعمر، كما يحسن لهند ما لا يحسن لأختها. والمقصود من هذا في المجمل العام. ثم ينظر في هذه الدنيا: ما كان بأيدي الناس لا تتعلقي به، لكن ما أتاك من الدنيا على غير استشراف فاقبليه. بهذا وصى رسولنا صلى الله عليه وسلم. لا يوجد تعارض بين أن يكون القلب منعقد الإخلاص لله تبارك وتعالى، وما بين أن الإنسان يسير في هذه الدنيا فيقتات منها ويأخذ منها ما يبلغه طاعة ربه. الأخت المتفائلة من ليبيا تقول: أدعو بمجموعة دعوات في سجودي في الركعة الأولى، ودعوات أخرى في سجودي في الركعة الثانية، وهكذا في بقية الركعات أدعو بأخرى وأحافظ كما هي بترتيبها. هل فعلي جائز أم لا؟ النبي عليه الصلاة والسلام ذكر الركوع والسجود، فقال: أما الركوع فعظموا فيه الرب، وأما السجود فألحوا فيه في الدعاء، فقمن أن يستجاب لكم. فالسجود قطعا بالاتفاق موضع دعاء، فإذا كان موضع دعاء جاز لك أن تدعي بما شئت. إذا كان هذا الترتيب المقصود منه عدم النسيان
فلا حرج. أما إن كان على أنه نوع من العبادة تقصدينها ولا أظنك تريدين ذلك فهذا غير صواب. هل ثمة أسئلة؟ تفضل يا أختي أم راشد. أم راشد تفضلي. ألو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ألو السلام عليكم. أيوة عليكم السلام تفضلي. لو سمحت يا شيخ، ما حكم اللي تأخذ من المال زوجها وما يدري عنها؟ نعم. في سؤال آخر؟ طيب شكرا يا أم راشد. أستاذ رضا في شيء آخر؟ تفضل يا أبا أسامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. يا شيخ الله يحفظك، بسألك عن قول الله عز وجل عندما تكلم عن من يحدث به نفسه وأن الله عز وجل ما يحاسبه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، حديث في الصحيح كما تعرف. لكن السؤال يا شيخ، ما مدى تحديث النفس؟ هل عندما يتكلم أو عندما يرفع الصوت ويخاطب الآخرين أو كيف الطريقة يا شيخ؟ هذا أمر. الأمر الثاني، سؤال ثاني عن إذنك يا شيخنا. تفضل. أقول يا شيخ بين لنا الله يا صاحب. أبشر يا أبا أسامة. تفضل يا أخ ماجد. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل يا أستاذ ماجد. أحبك في الله يا شيخ. أحبك الله وأجلك. يا شيخ. نعم. في إحدى محاضراتك ذكرت أن قاتل عثمان هو عمرو بن الحنق. نعم. معي يا شيخ؟ معك. تفضل أكمل السؤال. إحدى محاضرات الشيخ محمد حسان يقول أن عمرو بن الحنق بريء من مقتل عثمان. أرجو التوضيح يا شيخ الله يحفظك، مع العلم أني والله الذي لا إله إلا هو أحبك في الله أنت الشيخ محمد حسان، وأني لا أصطاد في الماء العكر. أحسنت، ما هذا النصح عام ما في إشكال. أحسنت يا أخ ماجد. حفظك الله. يا هلا حبيبي. أسأل الله الإخلاص لي ولك. آمين آمين. في أمان الله. نعم. تفضل يا أخ الحسين. يا أخ الحسين تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا هلا شيخ عبد الرحمن حسين. عليكم السلام ورحمة الله. أن يدخلك الجنان من أبوابها الثمان. آمين آمين. وأن يعلي مقامك وأن يفرج عنا يا حي قيوم. اللهم آمين. قوله جل وعلا شيخ صالح: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والوقفة الثانية يا شيخ: إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. أطلبك شيخ طلبة أن تقف مع هذه الآية وقفة إيمانية، أسأل الله أن يعلي مقامك في الدنيا والآخرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باقي شيء أستاذي؟ طيب نبدأ بالإجابة على أسئلتكم. الأخت أم راشد سألت عن حكم الأخذ من مال الزوج. الأصل أن مال الزوج لا يجوز للزوجة أن تقربه، لكن بعض أهل العلم رأى في الحديث الصحيح أن هند بنت عتبة أخبرت النبي صلى الله عليه وسلم أن أبا سفيان رجل شحيح، فأذن لها عليه الصلاة والسلام أن تأخذ بمقدار ما يكفيها. فإذا اعتبرنا هذه فتوى أو قضاء يختلف الحكم إن كان قضاء أو كان فتوى. لكن يقال إذا كانت المرأة صادقة ناصحة حتى مخلصة وثمة شح عند زوجها فيمنعها ما هو حق لها أو حق لأبنائها ولا يمكن أن يقوم حال البيت، ثم استطاعت دون أن يكون هناك خداع ظاهر من أن تأخذ شيئا من المال بطريقة أو بأخرى لا تضر زوجها، ويكون المال المأخوذ يسيرا جدا بحيث يغطي ذلكم النقص الواقع من شح الزوج، هنا أرجو الله جل وعلا أن يكون لا بأس في صنيعها. أما فيما عدا ذلك فالأصل داخل في عموم قول عليه الصلاة والسلام: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم، في الحديث الصحيح.
الأخ أبو أسامة يتكلم عن ضابط تحديث النفس. أما إذا كلم أخا له من باب الشكوى أو من باب الاستفتاء فهذا لا يدخل فيه، لكنه إذا كان يكلمه من باب الإقرار أو التفكه فهذا لا يدخل في قضية أنه معفو عنه، وإنما يجري عليه التكليف. والله جل وعلا رحم هذه الأمة فلم يكتب عليها تكليفا عقابا ما حدثت به أنفسها. والله جل وعلا قال: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، بعد أن قال قبلها الآية التي نسخت بهذا بقوله جل وعلا: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، المعروفة في خواتيم سورة البقرة. والإنسان ينبغي عليه إذا وقع في قلبه شيء من هذا مما لا يجهر به ولا يحسن الجهر به أن يستعيذ بالله جل وعلا ولا يتمادى ولا يهون الخطب على نفسه والأمر على حاله فيقع فيما هو محذور. يقول أن إبليس قال: فأنظرني إلى يوم يبعثون. هو يسأل يعني طبعا كيف عرف إبليس أن هناك بعث؟ إبليس كان في منزلة عالية قبل أن يحسد أبانا آدم، ولهذا جاء عن ابن عباس رضوان الله تعالى عنهما أنه كان يقول: إن إبليس بحسده وكيده أضحى لعينا بعد أن كان مكينا. والقرآن يدل على هذا، فإن الله جل وعلا يقول: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. وهذا يدل على أن إبليس كان في محفل الملائكة العظيم الذي كانوا فيه في الملكوت الأعلى. وهذا المحفل، محفل الملائكة، كانت الملائكة وأطلعها الله جل وعلا على شيء مما سيقع في الأرض، فكانت تعلم بالبعث والنشور وأشباه ذلك مما كلف به الأنبياء وأن يخبروا به أممهم من بعد. فلعل هذا بلغ إبليس مما كان معروفا في الملائكة، ولعله يستأنس بأن النبي عليه الصلاة والسلام لما طرق معه جبريل أبواب السماء، باب السماء الدنيا، قال الخازن لجبريل: من أنت؟ قال: أنا جبريل. قال: أو معك أحد؟ قال: نعم. قال: معي محمد. فقال الخازن: أو قد بعث؟ فهذا يدل على أن الملائكة كانت تعلم شيئا، يعني أحاطها الله جل وعلا ببعض العلم عن حياة الناس في الأرض. وكما وقع هذا بعد بعث الأنبياء لا يمنع أن يكون قد وقع قبل أن يبعثوا أو قبل أن يخلق آدم بالكلية. الأخ ماجد يسأل عن ما سمعتمون قضية مقتل عثمان رضي الله عنه وأرضاه. ما قلته أظن في نسيت اسم الشريط لكنه قديم، كان يتكلم عن مقتل عثمان إلى ساعة هذا الذي أنا أعلمه، والمسألة قد تراجع. والشيخ محمد حسان أخ كفء كريم وهو من العلم بمكان، فإذا ثبت له ما ثبت من براءة عمرو رضي الله عنه فإن هذا أمر مفرح. لكن إلى ساعة هذا الذي يحفظه أن عمرا بن الحمق رحمه رضي الله عنه يعني ورد أنه شارك في مقتل عثمان. لكن الآن يعني في موقف كهذا يعني ليس قضية رد على شيخ آخر من الفضلاء، وليست القضية قضية إثبات شيء ربما يكون صاحبه بريئا. لكن أقول عندما ذكرت هذا في المحاضرة فأنا قطعا ساعتها على يقين بوقوعه، لكن قد يكون هناك مصدر آخر ثبت عند غيري ثبت فيه نفي هذه المسألة، هذا وارد، وإن كنت إلى الآن أنا على ما أنا عليه. لكن أعد الأخ ماجد بأن يكون هناك يعني توضيح في اللقاء القادم إن شاء الله تعالى. في اتصال أستاذي، تفضل يا أخ سلطان. السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مساء الخير يا شيخ. مساء النور. بعد السلام عليكم لا تحتاج إلى مساء الخير ولا مساء النور. نعم يا شيخ، عندي سؤال. يقول الله عز وجل في سورة الإسراء: قل ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض. هل يجوز التفضيل كأمة محمد الرسول صلوات ربي وسلامه عليه رسولنا أن نفضله على عيسى وعلى سائر الأنبياء؟ نفضل من؟ النبي صلوات ربي وسلامه عليه. نعم أي واضح السؤال. أبشر يا أخ سلطان. في سؤال آخر أستاذ؟ تفضل يا أختي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا شيخ عندي بعض الأسئلة. نعم. أولها يا شيخ، هل تفسير الأحلام هل هو علم أم إلهام من الله سبحانه وتعالى؟ السؤال الثاني، هل يجوز يا شيخ أن نأخذ بأقوال ابن حزم في الفقه؟ السؤال الثالث،
يقول الشيخ الطنطاوي رحمه الله في قصة أدبية مشهورة: إن في الوجود قوة ترجع الموتى، إنها قوة الحب. فهل يتجاوز عن هذا لأجل الأدب؟ قال ماذا؟ أعيد العبارة. إن في الوجود قوة ترجع الموتى، إنها قوة الحب. فهل يتجاوز عن هذا لأجل الأدب وكذا يا شيخ؟ أي نعم. شكرا يا شيخ. نعم. تفضل يا أخت مريم. أخت مريم تفضلي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. دكتور عندي سؤال. نعم. ألو. معاك تفضلي. دكتور، حديث النبي صلى الله عليه وسلم ينقطع عمل الميت إلا من ثلاث: ولد صالح يدعو له. إذا دعيت للوالد وهو متوفى رحمة الله عليه أكون إن شاء الله من العمل الذي لا ينقطع. أي نعم. سؤال ثاني يا شيخ. ألو. معاك تفضلي. سؤال ثاني يا شيخ. شو اسمه صيام اليمين، هل يلزم أن نبيت النية من الليل؟ صيام الكفارة. إيه. نعم. إيه يا شيخ. اي نعم. سؤال آخر. ورقمك يا شيخ أبي. تأخذوه من الاستديو. تفضل يا أختي. وأسألك شكرا لك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضلي. أقول لو سمحت الدعاء اللهم نسألك الثبات في الأمر. نعم. والعزيمة على الرشد. أيوه. هل هذا ثابت عن الرسول صلى الله عليه وسلم؟ أبشر. طيب نجيب على أسئلتكم. الأخ سلطان يقول: قول الله جل وعلا: ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض، وهذا في الإسراء: وآتينا داود زبورا. وفي البقرة: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. أما تفضيل الأنبياء بعضهم على بعض فقد جاء به القرآن على خلاف بين العلماء في المراد بالتفضيل هنا، ورجح ابن عطية وغيره على أن المعنى أن الأنبياء يتفاضلون يتفقون في أصل النبوة، ثم يتفاضلون بما أتاهم الله جل وعلا من خصائص، ولعل هذا هو الأشهر ومال إليه إلا ما نسى الساعة شيخنا الشنقيطي في أضواء البيان. نعود فنقول: نبينا عليه الصلاة والسلام أفضل الأنبياء بالاتفاق، والأرجح أن بعده الخليل إبراهيم عليه السلام، ثم اختلف بعد ذلك. ومن قال بوجود أولي العزم من الرسل وهو قول الجمهور فيصبح أفضل الأنبياء 5: نبينا عليه الصلاة والسلام وإبراهيم وموسى وعيسى ونوح، ويجمعهم قول القائل: أولي العزم نوح والخليل الممجد، موسى وعيسى والحبيب محمد. قوله عليه الصلاة جاءت أحاديث بالنهي عن التفضيل الذي المراد به إثارة الضغائن بين الملل، لكن عندما نقول هذا على وجه الإجمال فلا حرج، لكن هذا لا يعني أبدا، بل الدين ومن الإيمان وأركان الإيمان أن نؤمن بالنبيين جميعا. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الأخت فهرة تقول: تفسير الأحلام علم أو إلهام؟ الذي يظهر لي أنه علم مضاف إلى الإلهام، لكنه يعني إلى الفراسة إلى الإلهام أقرب منه إلى أن يكون علما محضا، وله رجالاته وأهله، ولست أنا من أهله حتى أفصل فيه تفصيلا نافعا. هل لنا أن نأخذ بأقوال ابن حزم في الفقه؟ ابن حزم عالم من علماء المسلمين رحمة الله تعالى عليه، أبو محمد، يؤخذ منه ومن غيره إذا كان قوله مدعوما مقرونا بالدليل من الكتاب والسنة، ويرد عليه وعلى غيره ما كان قوله غير مقرون بدليل من الكتاب والسنة. هذا الصواب في التعامل مع أقوال العلماء. فمثلا قوله رحمه الله تعالى بإجازة الغناء غير صحيح، لأنه مخالف لأحاديث صحيحة في الباب، لكن قوله في مسائل أخرى صحيح في كثير من المسائل. له كتاب اسمه المحلى بالآثار وهو من أشهر كتب الفقه، إلا أنه رحمه الله تعالى فيه شدة على خصومه، وكان يقال إن سيف الحجاج ولسان ابن حزم صنوان،
أيا كان غفر الله له ورحمه، إمام من أئمة المسلمين، له يعني ناصر مذهبا يعرف بالمذهب الظاهري لداود الظاهري من قبله في زمن بني العباس، وقد أفضى إلى ربه، وهو من خيار علماء المسلمين قولا وعلما وعملا، ولا يخلو أحد منا ومن المسلمين جميعا من خطأ. الشيخ علي الطنطاوي رحمة الله تعالى عليه هذا فقيه الأدباء وأديب الفقهاء كما هو معروف، والأخت تنقل عنه أنه قال إن في الوجود قوة ترجع الموتى إنها قوة الحب. هو الآن يعني متشابه، أي قول يرد إلى المحكم. هذا المقطع لا أظن أن الشيخ علي قصده بحرفيته، لا أظن أن الشيخ علي الطنطاوي قصده بحرفيته، لكن ممكن يتكلم عن الموتى ليس الموت الذين فارقت أرواحهم أجسادهم، إنما موت العشق، موت الحب، موت الغرام. هذا ممكن أن يجري عليه القلم، هذا الذي قصده الشيخ علي. أظن أن هذا هو مجرى الخطاب، فإن كان هذا هو مجرى الخطاب فلا حرج. أما أن يقول أحد أن الحب يحيي الموتى وهم يعني قد أصبحوا عظاما، هذا لا يقول به السفهاء فضلا عن العلماء، مثل في رجل في مقام الشيخ علي الطنطاوي. الأخت مريم تقول ولد صالح يدعو له. نعم، هذا نص حديث نبينا صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، ذكرها الصدقة الجارية، وعلم ينتفع به، وولد صالح يدعو له، وهي تؤجر على دعوتها لأبيها أو لأي أحد من قرابتها المتوفين. يقول صيام اليمين هل يلزم له كفارة؟ نعم، صيام اليمين يلزم له، صيام الكفارة التي ناجمة عن يمين يلزم له النية، يلزم النية لصيام الكفارة، لأنه ليس نافلة مطلقة. نعود الآن برحمة الله وفضله إلى الدرتين المتبقيتين، وهي الدرة التاريخية والدرة الحديثية الأدبية، ونبدأ بالدرة التاريخية. الدرة التاريخية في هذا المقام أنا سأسرد خبرا عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، يبين لك عزة الإسلام في هذه الأيام التي يعني يشتكي المسلم فيها ما يشتكي من اضطهاد المسلمين في كل مكان. روى ابن أبي شيبة بسند حسن عن سويد رحمه الله أنه قال: كنا مع أمير المؤمنين عمر بن الخطاب في الشام، فجيء له بنبطي يهودي قد شج شجا كبيرا، فغضب عمر رضي الله عنه وأرضاه غضبا شديدا، ثم قال لصهيب: انظر من صاحب هذا. فذهب صهيب فإذا به عوف بن مالك الأشجعي، فقال صهيب لعوف بن مالك: إن أمير المؤمنين غضب غضبا شديدا، فلو جئت ومعك معاذ. فلما انصرف عمر من صلاته قال: أين صهيب؟ قال: ها أنا ذا يا أمير المؤمنين. قال: أعرفت صاحب الرجل؟ يعني من الذي ضربه؟ قال: نعم يا أمير المؤمنين. فتكلم معاذ قال: يا أمير المؤمنين، إنه عوف بن مالك الأشجعي، فاسمع منه ولا تعجل عليه. فقال عمر لعوف: لما فعلت هذا؟ قال: يا أمير المؤمنين، رأيته أي الرجل يسوق امرأة مسلمة، يعني على حمار وهو يسوقه، فنخس الحمار رجاء تسرع، فلم تسرع يعني لم تسقط، فدفعها فسقطت فتغشاها، فلما رأيته صنع ذلك فعلت الذي فعلت. فقال عمر رضي الله عنه وأرضاه: ائتني بالمرأة حتى أصدقك. فذهب عوف إلى المرأة وأخبرها بما كان من أمر أمير المؤمنين، فقال زوجها وأبوها: ما زدت على أن فضحتنا وشهرت بصاحبتنا. فامتنع. فقالت المرأة: والله لأذهبن مع عوف إلى أمير المؤمنين. فلما رأى الزوج والوالد عزمها قال: نحن نكفيك ونبلغ قولك لأمير المؤمنين. فأتيا عمر وشهدا بالواقعة. فلما شهدا بالواقعة قال عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه لليهودي: ما على هذا عاهدناكم. ثم أمر به فقتل وصلب. ثم قال عمر: أيها الناس،
وفوا ذمة نبيكم صلى الله عليه وسلم، فمن رأيتموه يصنع ما صنع هذا فلا ذمة له. قال سويد راوي الحديث: وإنه لأول صلب رأيته، يعني أول مرة أرى رجلا مصلوبا. هذا الحديث الخبر التاريخي عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه مليء جدا بما يمكن أن يستنبطه العاقل، منها عزة الإسلام التي كانت في ذلك الزمن أيام أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، حرص الصحابة على الوفاء بالعهد وعدم خفر ذمة محمد صلى الله عليه وسلم في الذميين. ولهذا غضب عمر رضي الله عنه غضبا شديدا لما جيء له برجل من أهل الذمة قد شج، ولم يقل يستحق أو لا ضير، وإنما سلك طريق العدل والإنصاف والبيان، منزلة صهيب رضي الله عنه من عمر. ويدل عليه هذا الحديث وأخبار أخر، من أعظمها أن عمر رضي الله عنه أوكل إلى صهيب على المشهور أن يصلي بالناس زمن موته حتى يختار الناس لأنفسهم خليفة، لما ترك عمر الأمر شورى في الستة رضوان الله عليهم الذين توفي النبي صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض. نصح صهيب لعوف، قال له: فأت معاذ فكلمه، فأت معاذا فكلمه. فأخذ عوف بنصيحة صهيب، فدخل المجلس والمصلى والمسجد مع معاذ، ولم يبدأ هو بالكلام حتى لا يبادره عمر، وكان عمر من القوة بالشخصية بمكان، ولا ريب أن عمر يعلم لما بدأ معاذ رضي الله عنه الكلام وقال: إنه عوف بن مالك يا أمير المؤمنين فاسمع منه ولا تعجل عليه، فقه عمر أن معاذا ما كان له أن يتدخل ويتكلم ويدلي في الأمر بحجته وشخصه وجاهه إلا وهو على يقين بسلامة موقف عوف. وهذا مما جعل عمر يتراخى في قوله ويكتفي بسؤال عوف سؤالا عاما: لما فعلت هذا؟ ومعاذ رضي الله عنه يبين لنا بموقفه هذا أن الناس أحيانا قد يؤتى الرجل ما يؤتى من العلم والجاه والمكانة، لكن قد يعجز عن القيام بحال نفسه، فيحتاج إلى من ينصره بالحق، كما نصر معاذ عوفا رضوان الله تعالى عليهما. ما كان يتملك عوف رضوان الله عليه من الغيرة على أعراض المسلمات وأعراض المسلمين، فلما رأى هذا الرجل قد دنست أخلاقه وأخذ يخنس في الحمار رجاء أن الدابة يقع منها سبب في سقوط المرأة حتى يتعذر به ويظهر كأنه يريد أن ينقذها، فتأمل عوف هذا من ذلكم الرجل، ثم لما رأى ذلكم الرجل أن الدابة لم تستجب دفعها بنفسه ليحقق مراده. فهذا كله جعل ما في قلب عوف يتوقد ولم يصبر، فكان منه أن ضرب ذلكم اليهودي. ثم كان ما كان من أمر أمير المؤمنين عمر رضي الله تعالى عنه تعزيرا بأن قتله، حتى يكون في ذلك تأديبا لغيره، وأن يعرف من دخل في ذمة المسلمين أن المسلمين إنما يعنون أعظم الأمر بأعراضهم يحفظونها ويكلؤونها أن ينالها أحد. هذا ما يمكن أن يستسقى من هذا الخبر التاريخي على وجه الإجمال. بقيت الدرة الأدبية. الدرة الأدبية ونأخذها إجمالا ولا أدري كم بقي من الوقت، لكن أستاذ رضا يقول في اتصال. تفضل يا أختي، تفضل يا أم أصيل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لو سمحت يا شيخ، في سورة الكهف في قصة موسى عليه السلام مع الرجل الصالح، ما الفرق بين كلمات الثلاث فأردت فأردنا فأراد ربك؟ هل يوجد فرق؟ نعم. والسلام عليكم. عليكم السلام. بالنسبة لما ورد في سورة الكهف على لسان العبد الصالح في الخطاب وإسناده تارة إلى نفسه وتارة إلى ربه، فإن هذا مما استدل به العلماء على أن كمال الأدب مع الله جل وعلا،
فإنه ذكر خرق السفينة وقد قام به بنفسه فقال: أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها، فأسند خرق السفينة إلى نفسه. فلما ذكر الخير والفلاح أسنده إلى الله جل وعلا، فأراد ربك أن يبلغ أشدهما، ونسب شيئا من الخير إلى نفسه من باب أن الله جل وعلا وفقه له، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحمة. تفضل يا أخ طلال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحبك من أعماق قلبي يا شيخ صالح. أحبك الله وأجلك. عندي مداخلة بسيطة يا شيخ عن التعدد. عن ماذا؟ يا شيخ بارك الله فيك، تعدد الزوجات. نعم. بارك الله فيك يا شيخ، المطلقات والأرامل لا يتزوجهن أحد، ليس لهن حل إلا رجال متزوجون، والإحصائيات في الجرائم الأخلاقية مخيفة. نريد نصيحة للرجال أن يتشجعوا ويعددوا حفاظا على المجتمع المسلم، ونصيحة للنساء أن يتركوا أزواجهم يعددوا أن يتركوا أزواجهم يعددوا، وإلا ستكثر الفاحشة. فإن الشاب الذي لم يتزوج لا يرغب في مطلقة أو أرملة. معايا يا شيخ؟ معك. فمن لهن، أي المطلقات والأرامل، من لهن، مع العلم أن أكثر المواليد إناث وأكثر من يموت الذكور. نريد نصائح منك ومن العلماء. الأمر خطير يا شيخ. وبسألك عن حديث الرسول اللهم صل وسلم عليه عندما دخل عليه ابن أم مكتوم وعنده زوجتان من زوجاته، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم زوجاته، معايا يا شيخ؟ معك. بالانصراف. العلماء وأنت تقولون ضابط رؤية المرأة للرجل الشهوة، وهنا الرسول أمر زوجاته، فيفهم من الحديث أمر غير طيب. فأريد توضيح الحديث هذا والأمر. جزاك الله خير. سامحنا يا شيخ. سامحني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا هلا أخ، شكر الله لك. تفضل يا أبا عزام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل يا أبا عزام. جزاك الله بالخير يا شيخ. الله يمسيك بالنور. يا شيخ، هل الله سبحانه وتعالى يتردد؟ في سؤال آخر؟ حكم الشرع في شارب الخمر. حكم الشرع في شارب الخمر يا شيخ. نعم. أحسن الله إليك. يا هلا حبيبي، حياك الله. الأخ عبد الرحمن، الظاهر ما باقي وقت الأدبيات، لكن نأخذ عبد الرحمن. تفضل عبد الرحمن. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك يا شيخ؟ الحمد لله. يا شيخ أنا أحبك من أعماق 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 قلبي. أي غلبت على الأخ طلال، جيد. حياك الله أخ عبد الرحمن. تفضل حبيبي. يا شيخ لو سمحت لي سؤالين. نعم. السؤال الأول يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. نعم. ما درجة هذا الحديث؟ نعم. السؤال الثاني اسمه الخضر، هل هو نبي أم رجل صالح؟ نعم. جزاك الله خير يا شيخ. وإياك، حياك الله. لا ندري والله ترتيبهن كيف، لكن نبدأ. أم أصيل الظاهر أجبت. نبدأ بالأخ طلال ومسألة تعدد الزوجات. هو قبل أن أجيب، ما قلته أنت أيها المبارك حق، وأظن أن كلامك كان يعني مقبولا جدا مرتبا، ويكتفى به أن أعلق عليه، لأن 3 آيات تمنع من يدعو أن يدعو حتى يتأملها. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. فهذه ال3 تمنعني أن أطالب عن نفسي يعني بالتعدد، لكني أقول ما قلته أنت أيها المبارك صواب وحق ونفع للمسلمين، لكن مطالبة الزوجات بأن يرضين بالتعدد ضرب من المحال،
ليس شرطا أن يرضين، يعني محال أن تكون راضيات رضا تام، هذا لم يقع من أمهات المؤمنين حتى يقع من غيرهن، لكن على الأقل لا يحدث منها إيذاء للزوج ولا لزوجته. اختلطت الأوراق، لكن أبو عزام أهل السنة والجماعة يثبتون لله جل وعلا ما أثبته لنفسه وينفون عن الله ما نفاه عن نفسه، كل ذلك على الوجه الذي يليق بجلاله وعظمته. هذه القاعدة تريحك. يقول حكم الشرع في شارب الخمر أن يجلد 3، يعني 3 مرات، وجاء في الحديث أن في الرابع يقتل، لكن قال بعض العلماء يعني الجمهور على عدم العمل به، لكن قد يصنع هذا الحاكم أحيانا تعزيرا، وهذه الأمور مردها إلى القضاء، لكن الأصل في شارب الخمر أن يجلد. الخضر نبي أم رجل صالح؟ هذا فيه خلاف بين العلماء، واختلفت في خضر أهل النقول هل هو نبي أو ولي أو رسول، ظهر البيت السيوطي، والذي يترجح عندي والعلم عند الله أنه نبي، لقول الله تبارك وتعالى عنه لما ذكره قال فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري. وقال بعض العلماء بأنه غير نبي، والعلم عند الله، كما اختلفوا في بقائه من وفاته، وإن كان يترجح عندي أنه متوفى لأدلة كثيرة، والعلم عند الله. بقي أي الأحاديث؟ الأخ عبد الرحمن حسين قال علق إيمانيا على قول الله جل وعلا وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض، وقوله جل وعلا إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. مجملا أيها المبارك، هو الآن عندما يأتي البرنامج على آخره تكون يعني لا يكون الإنسان في قوته في أوله، والإيمان شيء عظيم لا يوفق كل الإنسان في كل حين أن يتكلم عنه، لكن هذا باب فضل عظيم فتحه الله جل وعلا لعباده. الأول في الدعوة إلى تلكم الجنة التي أخبر الله جل وعلا عن بعض ما فيها، قال جل وعلا عرفها لهم، وقال جل وعلا فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. فما بين هذا وهذا يتعلق المؤمن، ما بين ما أخفي ما بين ما عرف. قال ربنا وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. في آية إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا قال الحسن البصري رحمه الله انظروا إلى فضل الله وكرمه ورحمته يعذبون أولياءه ويحرقون أتباعه وهو يدعوهم إلى التوبة. وهذا يدل على أن باب التوبة مفتوح مشروع لكل أحد ما لم يكن هناك أمران، أمر خاص تغرغر الروح، وأمر عام وهو طلوع الشمس من مغربها يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. ومن أدرك هذا وذاك وعلم عظيم رحمة ربه مع علمه بما أعده الله جل وعلا لمن عصاه ازدلف إلى ربه بالطاعات وسابق في الخيرات وجعل عمره كله عونا وعلى طاعة ربه تبارك وتعالى. وكما قلت الحديث في هذا يستفيض، لكن لم أرى والله مثل قيام الليل عونا للمؤمن على أمر دينه ودنياه. ليس هناك مثل قيام الليل عونا للمؤمن على أمر دينه ودنياه، ولو ركعات يسيرات يقف فيها العبد بين يدي ربه جل وعلا. السجود لله منقبة عظيمة. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. استصحب هذا وأنت تترك فراشك وأنت تسجد لربك، لعل الله أن يجعلك ممن يسجد له جل ذكره يرجو رحمته ويخشى عذابه. إكراما لإخواننا السامعين، سعادة الأستاذ رضا يقول لم يبقى إلا دقيقة، كنت أريد أن أتحدث عن أبي فراس الحمداني، لكن بإجمال أقول كل إنسان خلق لشيء، فأبو فراس الحمداني خلق لمعالي الأمور أيا كان معتقده، فلما تكلم شعرا تكلم بعظائم الأمور،
سيذكرني قومي إذا جد جدهم، وفي الليلة الظلماء يفتقد البدر، تهون علينا في المعالي نفوسنا، ومن يخطب الحسناء لم يغره المهر، وإن لقوم لا توسط عندنا، لنا الصدر دون العالمين أو القبر، أعز بني الدنيا وأعلى ذوي العلا، وأكرم من فوق التراب ولا فخر. هذا الرجل لا يعرف يمدح، لا يعرف يهجو، لا يعرف يرثي، لأنه يرى نفسه عظيما، فهو لم يقل الشعر للتكسب، وإنما قاله ليخرج ما يكنه ضميره من مجد توارى وسط حنايا تلك الضلوع. الذي يراد اقتباسه هنا الهمة العالية لا الشخصية بمجموعها. هذا أيها المباركون ما تيسر إراده وتهيأ إعداده وأعان الله على قوله في هذا المساء المبارك. أسأل الله أن يجعل ما قلناه وما سمعتموه ذخرا لنا يوم نلقاه، وأن يعيذنا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأن يغفر لنا، إن ربي لغفور رحيم. هذا والعلم عند الله. صلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآننا الدستور كالصبح حين يثور، كالدر كالياقوت كالمرجان كالبلور، كروائع الأزهار تكسو الروض كل حبور، كروائع الأزهار تكسو الروض كل حبور، وتفوح عطر سرور يا درنا المنثور. تشاهدون إعادة لهذه الحلقة في الأوقات التالية.